السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله أينما كنتم. كما تعلمون، رغم غفلة الكثير من الناس وإعراضهم عن أصلهم وخالقهم، وقد يستمر هذا الحال طوال سنين الحياة، لكن في بعض الأحيان أو في كثير من الأحيان يكون للحكيم صاحب الفضل والمن الابتداء أمر آخر، فقد يجعل من هذا الغافل الذي كان من المفترض أن يذهب لما اختاره هو لنفسه، يجعل منه رسالة تنبيه لنفسه وللآخرين، ويعيده محملا من هذا الكرم وهذه الرحمة التي تقابل الإساءة بالإحسان، كما حصل لصاحب هذه القصة حين كان ملحدا بكل ما تحمله الكلمة من معنى، لكنه أصبح رسالة موعظة للآخرين وقد تنفع الآلاف من أقرانه. فتعالوا معنا لنتعرف على تفاصيل قصته. كنت ملحدا عندما مررت بتجربة الاقتراب من الموت. لم أكن أؤمن بأي دين، لم أكن أؤمن بأي شيء. اعتقدت أن كل ذلك كان هراء. كنت أعمل كمهندس كهرباء، وفي أحد الأيام كنت أنا والعمال نقوم بإصلاح بعض الأسلاك الكهربائية في الشارع. كان الوقت متأخرا، بدأنا نسرع في إصلاح ذلك العطل الكهربائي. كان أحد العمال قلقا بشأن أن نصعق بالكهرباء ذات التوتر العالي، فقد كنت في أعلى سلم شاحنة الصيانة عندما حركها زميلي في العمل، فدخل السلم في شجرة فسقطت وكسرت ضلوعي. تم إرسالي على الفور في سيارة إسعاف إلى المستشفى. أدخلت مباشرة إلى غرفة الطوارئ. كنت ملقا على سرير المستشفى أتنفس بصعوبة، وعندما أصبح ضيق التنفس لا يطاق ضغطت على ذلك الزر بجانب السرير، فهرعت ممرضة إلى داخل الغرفة، فنظرت إلي الممرضة فأحست بأنني أحتضر، فقامت بالضغط على زر إنذار. فكانت تلك اللحظة هي بدايتي مع تجربة اقتراب من الموت. بينما كنت أختنق أحسست بمجموعة من الأحاسيس، سأخبركم بأول إحساس شعرت به. فقد أحسست حينها بالخزي والعار، خصوصا عندما بدأوا بتجريدي من الملابس. ثم أحسست بشعور آخر غريب. كنت أتساءل في تلك اللحظة، ماذا لو كان هذا حقيقة؟ ماذا لو كان ما يجري معي الآن هو فعلا يقع الآن؟ ماذا سيجري معي؟ ما هو مصير عائلتي؟ كنت أحس بمجموعة من المشاعر الغريبة والقوية، لأنني لم أتوقع قط أنني سأكون في تلك الحالة في يوم من الأيام. لقد أحسست كما لو أن ذلك الحادث قد باغتني، لم أكن مستعدا له. ثم بعدها بدأت أفكر بعائلتي، كيف يمكن أن تعيش بدوني؟ ثم بدأت أحس بالفاجعة. ثم بعدها بدأت أفكر في الله. كنت ملحدا، لكن في تلك اللحظة بدأت أفكر، ماذا لو أنجيتني من هذه الورطة؟ سوف أتغير. ومن بين الجمل التي كنت أقولها في نفسي، كنت أقول مثلا: سأتغير، سأغير طريقة حياتي، سوف أكون شخصا أفضل، وأنت لن تندم على مساعدتي. وكنت أنتظر أن يستجيب الله في تلك اللحظة، لكن لم يحدث أي شيء. ثم بدأ ينتابني إحساس بالغضب. كنت أقول في نفسي: أعرف أنك لست حقيقي، أعرف أنك لست موجود. ثم انتابني بعدها شعور كبير جدا من الخوف، لأنني كنت أعتقد أنه عندما سأموت فليس هناك مكان لي سأذهب إليه. لم أكن أؤمن بأي شيء بعد الموت. كنت أؤمن فقط أنني بعد الموت سأنطفئ مثل المصباح وأتحول إلى عدم. فشعرت بخوف شديد من ذلك المجهول، ورغبت بشدة بأن يقوم شخص ما بإمساك يدي. ثم بدأت أنتظر وصول الموت. ثم بدأت أسمع أصوات المعدات الطبية في الغرفة. كان بداخلي ذلك الشعور بالتعجب فيما يحدث معي، وفي نفس الوقت كنت أعلم أني على وشك الموت، وكنت خائفا جدا.
لقد كنت مرعوبا إن صح التعبير. ثم فجأة رأيت مثل الظل أو الخيال كان واقفا أمام باب الغرفة، وعندما رأيته بدأت أفكر. كنت أقول: لقد عشت حياة عصيبة وليس علي الآن مقاومة الموت. سوف أستسلم، سأستسلم للموت. لا يجب علي أن أشعر بهذا العار من الموت. وما إن فكرت في ذلك حتى قام هذا الظل بالتحرك من أمام الباب والتنقل في جميع أرجاء الغرفة. لقد رأيت يد ذلك الظل تقوم بلمسي على قدمي، وعندما لامسني على قدمي أحسست براحة هائلة وسكينة. ثم بدأ ضيق التنفس يخف. أحسست كما لو أنني كنت أتنفس نسيما عليلا كان يهب في الغرفة. شعرت بعدها أنني أرتفع. كنت أرتفع إلى الأعلى من على السرير، وبقيت أرتفع إلى الأعلى حتى وجدت نفسي أتواجد في ركن الغرفة. ومن الركن الأعلى من الغرفة كنت أنظر إلى الطاقم الطبي وهم يقومون بإنعاشي. كانوا يحاولون إنقاذ حياتي. لقد كنت في أعلى الغرفة فوق رأس الطبيبة التي كانت تضغط بيدها على صدري. لقد رأيتها ورأيت الإرهاق مرسوما على وجهها. ثم في تلك اللحظة نظرت إلى ذلك الجسد الذي كانوا يقومون بإنعاشه، فقلت في نفسي: ذلك الجسد هو أنا ميت. ثم تساءلت: إن كان ذلك الجسد في الأسفل هو أنا، فمن أكون أنا في الأعلى؟ ثم سمعت بعدها صوتا يقول: تخيل جسدك أنه سيارة وليس بوسعك أي شيء لإصلاحها. هل تعلم أن عليك الآن أن تقول وداعا لجسدك؟ ثم قلت مع نفسي: يا إلهي، لقد كنت أقول للتو لا بأس في أن أموت، وها أنا الآن أقف في الأعلى، لكنني أعرف أنني موجود هنا خارج الجسد. وها أنا الآن أنظر إلى ذلك الجسد وأشعر بشعور غريب من كل ما يحدث. لقد كان تواجدي خارج ذلك الجسد هو أول لحظة في حياتي أشعر فيها بتقدير كبير تجاه نفسي. لقد أحسست بالرضا عما كنته في الحياة. كنت أشعر هناك بالامتنان العميق تجاه ذلك الجسد الذي منحني فرصة عيش تلك الحياة التي عشتها. كان ينتابني شعور غريب من الرضا وأنا أتواجد خارج ذلك الجسد. لقد كنت راضيا عما كنت فيه وما عشته في الحياة. في الحياة لا نحس بالرضا لأننا نركز دائما على عيوبنا وما ينقصنا، لكن في تلك الحالة كنت مركزا على ما هو جيد وجميل في حياتي. فبدأت أستحضر بعض الذكريات الجميلة. بدأت أفكر في بعض الأشياء البسيطة والجميلة التي غالبا لا نعيرها أي اهتمام بحكم مشاغل الحياة. ثم قال ذلك الصوت: حسنا، لقد حان وقت الرحيل. فبدأنا نتحرك نحو الأعلى. لم أر ذلك الحضور، لكنني سمعت فقط صوته. وبينما نحن نتقدم رأيت حفرة هائلة في الأرض. كانت حفرة سوداء كبيرة الحجم. ثم تقدمنا نحو تلك الحفرة ودخلنا بداخلها. كان دخولي داخل تلك الحفرة تجربة مؤلمة، لأنني أحسست خلالها كما لو أن شيئا ما قد تم تمزيقه أو نزعه مني. أحسست أن سقوطي كان بلا نهاية. ثم شعرت بأنني وصلت إلى قعر تلك الحفرة، لكن ذلك الصوت قال: عليك الاستمرار في التقدم. ثم كانت هنالك حفرة أخرى دخلنا فيها، وشعرت بأنني أسقط مرة أخرى. ثم أحسست مرة أخرى أن سقوطي داخل الحفرة كما لو أن شيئا ما قد تم تمزيقه بداخلي. وعندما وصلت إلى قاع تلك الحفرة الثانية رأيت العديد من الألوان تتحرك وكانت فيها حياة. ثم شعرت بالدهشة من ذلك المنظر. كان توقعي قبل الموت هو أنني عندما أموت لن أرى شيئا ولن ألتقي بأي شيء، وسوف يكون هناك فقط عدم. لكن خلال التجربة بدأت أرى أشياء، وكانت تلك الأشياء مدهشة. فمثلا تلك الألوان كانت فيها حياة وكانت تتحرك. وما زاد من دهشتي هو أن تلك الألوان كانت تتحدث معي، كما لو أنني أسمع الملايين من الأصوات تتحدث معي في وقت واحد.
لكنني كنت قادرا على فهم معنى ذلك الكلام. ثم فجأة قامت تلك الألوان بالتفتح، فرأيت من خلالها فتحة تطل على أجمل غابة رأيتها في حياتي. كان في ظهر تلك الغابة جبال عالية فوقها غيوم داكنة الألوان. ثم رأيت قطعانا من الحيوانات البرية تجري في تلك الغابة. ثم رأيت نفسي أطير فوق تلك الغابة. ثم انتابني شعور رائع عندما أدركت أنني أطير فوق تلك الغابة. ثم انتقلت إلى تلك الجبال. ثم قلت مع نفسي: يا إلهي إنني أطير. ثم سمعت ذلك الصوت يقول لي إن الطيران أمر عادي هنا. ثم فكرت في أبنائي وقلت: ماذا سيحدث لأبنائي؟ فقال لي ذلك الصوت: لا تقلق، بوسعك رؤيتهم من هنا. عندما سمعته يقول ذلك شعرت بإحساس جميل جدا، وشعرت بالاطمئنان على أبنائي. أحسست بعدها بكم كبير من الحب يغمرني. كنت أطير بعدها فوق مروج خضراء، وكنت أشعر بسعادة غامرة وسلام في ذلك المكان. لقد كان ذلك المنظر فعلا لا يوصف. ثم أكملت رحلتي باتجاه تلك الجبال، ورأيت الثلج يكسو قممها، وكنت منبهرا من ذلك المنظر. ثم نظرت باتجاه الأفق فرأيت الشمس. كنت قادرا على رؤية ذرات الضوء تنبعث من خلال الشمس. ثم شعرت برياح تهب باتجاهي، كان هواؤها دافئا. كنت مندهشا مما رأيته هناك. ثم فجأة أدرت إلى الأسفل فرأيت خليجا رائعا، ورأيت شاطئ. ثم شاهدت رجلا داخل الماء، وكان الماء يصل إلى ركبتيه، وكان محيطا به 6 أطفال. كان 5 أطفال يمسكون بيده اليمنى، وكان طفل واحد ممسكا بيده اليسرى. ثم قلت في نفسي: هذا أمر رائع، لماذا لا أذهب إلى الأسفل وأنظر ماذا يفعلون؟ ثم اتجهت إلى الأسفل، فلما اقتربت منهم استدار ذلك الرجل، فاكتشفت أنه كان أبي المتوفى. كان شعوري شعورا لا يوصف عندما رأيته، رغم أن العلاقة بيني وبينه كانت غير جيدة على الإطلاق في الحياة. لم يكن يتعامل مع أمي جيدا، وكنت أدخل معه في شجار من أجل حماية أمي منه. لا أتذكر قط أنه سبق لي في الحياة أن قلت لأبي أني أحبك، لكنني عندما رأيته في ذلك البعد شعرت بسعادة كبيرة، وأخذت أتحدث مع أبي عن طريق التخاطر. كان ذلك التخاطر بيننا مليئا بالأحاسيس، وفهمت منه أنه يريد أن يقول لي أنه يحبني. لقد وحدنا ذلك اللقاء بطريقة غريبة في ذلك البعد. لم يكن ذلك اللقاء عاديا، لأنني في ذلك البعد أحسست كما لو أنني اندمجت روحيا مع أبي، وأصبحت كما لو أنني أنا وهو شخصا واحدا. ثم بعد ذلك اللقاء الرائع مع أبي نظر إلي وقال: عليك أن تعود. فقلت له: لا أعتقد ذلك، أنا أحب أن أبقى هنا. فأخبرني أنه علي أن أعود لأنه لم يحن وقتي بعد، وأنا كنت مصرا على البقاء. ثم شعرت بعدها بوغز على صدري يأتي من منطقة الظهر، فرجعت إلى جسدي المادي، وفتحت عيناي فرأيت الطبيبة تقوم بإنعاشي. تفاجأت الطبيبة عندما رأتني أفتح عيناي، كما لو أنها كانت قد فقدت كل أمل في إنقاذي. ثم بعد أن رأيت الطبيبة غبت عن الوعي مرة أخرى، فرجعت إلى ذلك البعد الذي رأيت فيه أبي. فقال لي أبي مرة أخرى: عليك أن تعود، عندما سيحين وقتك سوف أكون هنا بانتظارك. فنظرت إليه وأنا أقول: حسنا، سأعود إلى جسدي المادي. عندما تدخل في تجربة اقتراب من الموت تحس بأنك متصل مع كل شيء، لذلك فإن الشعور بالتلاحم مع كل شيء يكون قويا جدا. عندما تعود إلى جسدك المادي مرة أخرى ينتابك شعور بالفراق، لأن تواجدنا داخل الجسد المادي يشعرنا بنوع من الاستقلالية عن العالم. فعندما نخرج خارج أجسادنا ثم نعود إليها نعود إلى تلك الاستقلالية، فنحس بنوع من الفراق مع العالم، ونشعر بانكسار تلك اللحمة مع العالم الخارجي. فيا له من شعور جميل عندما تجد نفسك خارج الجسد، وتشعر بتلاحم مع كل شيء في ذلك البعد.
تحس كما لو أن كل شيء أصبح في مكانه، وأن كل شيء له معنى. تحس أن هناك هدفا وراء هذا الوجود.